بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والغذاء. أرجو منكم مساعدتنا في نشر فيديوهاتنا كي تعم الفائدة على كل المسلمين. اليوم سنتحدث نحن وإياكم عن وصفة يعاني منها كثير من الأطفال، والأهالي يعانون أكثر من أطفالهم في علاج هذه المشكلة، ألا وهي مشكلة السعال والبلغم عند الأطفال حتى عند الكبار. كثيرا منا من يعاني من هذه المشكلة، وخصوصا في حال مروره بمشكلة أو بمرض الرشح أو الإنفلونزا. يتعقب هذه الأمراض أحيانا كثيرة مشكلة السعال الحاد أحيانا. فاليوم لدينا وصفتين وليست وصفة واحدة، منهم يعني من هذه الوصفات أكيدة بإذن الله تعالى، مجربة ولها العديد من الفوائد. أول هذه الوصفات والذي أعتمدها أنا شخصيا في كثير من المشكلات التي تمر بي أو حتى بأبنائي، ألا وهي مشكلة السعال ألا وهي وصفة مغلي الجوافة. كما تلاحظون هنا ورق الجوافة، هذا الورق هو المطلوب استخدامه. في هذه الحالة نود منكم أن تلاحظوا ملاحظة جيدة. عندما نريد استخدام هذا الورق من الجوافة لا نستخدم ورق الجوافة كبير الحجم الجاف، وإنما غالبا يطلب في هذه الحالة استخدام الأوراق اللي يسمى البرعم الطرفي للغصن. كثيرا هذا البرعم الطرفي يحتوي على نسبة عالية من المواد المفيدة والطيارة التي يمكن استخدامها في هذه الحالة. كما ترون أوراق جديدة وذات برعم طرفي جيد. ووضعت في هذه الكوب قليل من تلك الورقات. كما تلاحظون هذه الورقات التي تم استخدامها. في البداية يتم غسل هذه الورقات ثم تجفيفها قليلا ووضعها كما تلاحظون في الكوب، ويتم غلي الماء. أنا هنا غالي محضر كمية من الماء الساخن، ثم يتم وضع هذا الماء الساخن فوق هذه الورقات ويترك لمدة 10 دقائق. ويجب في هذه الحالة وضع غطاء عليه حتى نتأكد من عدم تطاير المادة الفعالة التي تكمن في تلك الورقات. هذه الوصفة وصفة مجربة ونتائجها بإذن الله أكيدة، فهي تهدئ السعال الحاد جدا وتطرد البلغم من الصدر وتساعد في علاج مشاكل الصدرية في الغالب. وقت استخدام هذه الوصفة نأخذ منها كوب على الريق يوميا، وأيضا يجب أن يكون محلى بالعسل. استخدمت هنا أي نوع من أنواع العسل يمكن استخدامه. طبعا بعد ما تترك في هذه الطريقة لمدة 10 دقائق يوضع تخرج الورقات، يتم إخراج الورق ثم يوضع ملعقة من العسل على هذا الكوب ويحرك، ثم يتم استخدامها. كوب واحد على الريق يوميا كافي لأدائه. وإن كانت المشكلة أكثر صعوبة يمكن استخدام كوب آخر قبل النوم، يمكن الوصول إلى الحل المطلوب. هذه وصفة. أما الوصفة الثانية وهي لا تقل عنها تأثيرا، وهي يعني في اعتبار أنها أسهل شوية، اللي هي مغلي حبات البطاطا. يتم غسل البطاطا ثم نقع، تقطع بقشرها وتغلى لمدة ربع ساعة. يتم غليها لمدة ربع ساعة، وبعدين بنأخذ الماء. كما تلاحظون أنا هان مجهزها، يعني تم غليها زي ما احنا شايفين لفترة ربع ساعة. قطعناها وبقشرها كما تلاحظون، هي الآن جاهزة أصبحت. هي القشر تبعها واضح إنه هي وصلت لحالة من النضج. الآن في الماء تبعها هذا هو اللي احنا حابين نستخدمه. هذا الماء يتم اللي هو استخدام الماء هذا طبعا بعد ما تغلي لمدة ربع ساعة على الغاز. بيتم استخدام الماء زي ما احنا مشاهدين هيك.
دافئ طبعا، ضروري أن يكون دافئ. هنا ثم يوضع عليه، يحلى بالعسل ويستخدم كوب دافئ. هذه الحالة كوب دافئ بعد الأكل مباشرة على 3 مرات في اليوم. بإذن الله ستكون له نتائج إيجابية وفعالة. وصفتان بإذن الله مجربات وأكيدات، ولهما الفائدة العظيمة بإذن الله تعالى. هنا أريد أن نلاحظ أنا وأنتم ملاحظة بعد ما تركنا الورقات لمدة 10 دقائق. نلاحظ أصبح لون الورق أصفر. المادة الخضراء للبلاستيدات الخضراء التي تحتوي على المادة الكلوروفيل كما تلاحظون تركت لي المادة في داخل الماء وأصبح لون الماء قليلا مصفرا. هذا الماء هو المطلوب في هذه الحالة. يتم بعد إخراج هذه المادة الورقات من هان بعد 10 دقائق كما تلاحظون. يتم وضع كوب من ملعقة من العسل ويتم استخدامها. يحلى، رائحتها جميلة جدا. وهكذا أصبحت الوصفة جاهزة يمكن استخدامها. نرجو لكم ولأطفالكم السلامة التامة إن شاء الله، ونتمنى عليكم أن تكونوا لنا عونا في نشر فيديوهاتنا كي تعم الفائدة للجميع. وشكرا لكم على حسن استماعكم ومشاهدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو آخر.